هذا الجمال اللي راكم تشوفوا فيه اكثر مكان حبيته هذا الشتاء، وراني نستنى غير في ال mauvais temps يرجع باش نعاود نولي له. جبل شليا، الجمال المظلوم اللي محكاوش عليه بزاف صناع المحتوى. الفترة اللي رحت فيها انا كان الجبل مغطى بالثلوج، ليك برك الشجرة كيفاه راهي جامدة. هذه ال séquence بزاف نترشق لها. حتى هذه الدار كاين بزاف اللي سقساوني عليها وكيفاه دخلت لها. هذه الدار يقولوا بلي تاع حراس الغابات اللي كانوا يخدموا فيها في وقت الصيف، ودوكا راهي فارغة، ولانه كانت مفتوحة الريح دخل الثلج للداخل ورسم هذه اللوحة الفنية ما شاء الله. اما اللي سقساوني على جبل شليا وين جاي، هو جبل جاي في شرق الجزائر في حدود ولاية باتنا وخنشله. جهة صغيرة منه بلديه اشمول بباتنا، والجهة الكبيرة تاع بوحمامه ويابوس بخنشله، وين نصيبوا اعلى قمة في شمال الجزائر اللي هي راس كلثوم على ارتفاع 2328 متر. قولوا لي نتوما في les commentaires، رحتوا لشيليا من قبل؟ ما شاء الله ما شاء الله.